خليني نقول لك الحقيقة، معظم الناس ماشي فاشلين حيت ما عندهمش القدرة، بل هم فاشلين حيت كيعيشوا حياة ضعيف. كل نهار نفس الروتين، هاتف، تأجيل، الأعذار، ومن بعد كتسولوا علاش حياتي ما كتبدلش. البيئة ضعيفة. إلا كنتي مدور براس ناس كيبغيو غير الراحة وكيضيعوا الوقت وما عندهم حتى طموح، غادي تولي بحالهم. القوة كتجي من البيئة. إلا كانت البيئة ضعيفة، النسخة ديالك حتى هي غتكون ضعيفة. الأعذار، الناس كيقولوا ما عنديش الوقت، ما عنديش الحظ، لكن الحقيقة كلشي غير أعذار. الناس اللي نجحوا ما كانوش عندهم ظروف مثالية، ولكن كان عندهم قرار. إدمان على الراحة، الهاتف، social media، تسلية، كتحس براسك مرتاح، ولكن الحقيقة هي أنك كتضيع حياتك. الراحة الزايدة هي أسرع طريقة للفشل. إلا بغيتي تولي نسخة قوية من راسك، حبس تلعب دور الضحية، حبس الأعذار، وبدا دير الأشياء الصعيبة حتى إلا ما عجبوك. حيت الحقيقة البسيطة هي الرجال الأقوياء كيبنيو حياتهم، والضعفاء كيبقاو غير كيتفرجوا. تهلاو.